نهار كانت كتريب راه كانوا الناس الاخوان كلهم كنا كنبكيو في هذه البلاصه، كنا كنبكيو كنشوفوا القاعة ديالنا انها كتهبط، هبطات مشات في حالها، مشاو معاها بزاف الذكريات، بزاف المسائل اللي فيها تقني، فيها اجتماعي، فيها اقتصادي. اولا غنبدا لك ب l'information اللي جات عندنا وحنا en pleine compétition، لاعبين ك CMC اللي كيلعب في البطولة الوطنية en première division. كنا لاعبين، جا عندنا المقدم تيعلمنا باننا خصنا نخرجوا. تصور ان يجي عندك واحد يقول لك خرج دابا لانك خصك، لا خصك تفرغ القاعه. الباشا والقايد تفهموا المساله، وانا عطونا واحد ال deadline ديال 6 شهور حتى المؤسس. المهم خرجنا، من بعد ريبوا القاعه. ملي ريبوا القاعة ما بقى والو، يعني جمعنا كل شيء داكشي اللي عندنا ومشينا في حالنا. ما قلنا لهم حتى شي حاجه، قلنا لهم مرحبا، حنا غنمشيو، حنا عارفين اشنو كاين دابا، كاين التوسعة ديال ال parc، on est au courant ديال ce qui se passe au niveau de Casablanca، فاهمين، ما عندنا حتى شي مشكل، ولكن عطيونا البديل. حنا دابا jusqu'à l'instant كنطلبوا البديل. خصنا نعرفوا بان كانوا مدربين كانوا كيتخلصوا، كان عندنا حراس ديال الليل وديال النهار كيتخلصوا. دابا المطلب ديالنا الوحيد المسؤولين، الله يرحم لكم الوالدين، راه حنا عندنا راه كنعيشوا واحد اشكالية كبيره. راه من نهار الاثنين وحنا كنقلبوا على الدراري فين يترينيو وفين يلعبوا، وحنا عندنا بطوله في الجامعه، لا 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 الكبار ولا الكبيرات ولا الشبان. راه حنا كنتقاتلوا باش نخليو هذا النادي حي، باش نخليو هذا النادي مازال يستمر. الله يخليكم الا ما لقاو لينا حل وعطيونا البديل ديال هاد القاعة اللي تهدمات، حنا خصنا فين ترينيو. حنا ما كنقولش لك دابا القاعه، اعطيني قاعة خاصة بي انا خشيني في اي قاعه، mais لقى لي الحل. الحل بغيناه يكون فوري، لان راه ما عندناش فين ترينيو وما عندناش فين نلعبوا. حنا كنطلبوا الحي المحمدي، كنطلبوا عين الشوق، كنطلبوا هذه سميتها درب غلف، ما كيعطيوناش. انا كبرت هنا ودزت في هذا ال terrain تقريبا حدا مارس في كره السله، donc انا âge 6 ans لعبت ال basket هنايا، ودابا عندي 62 عام. كنتامل في هذا ال terrain اللي حيد من هنا، داكشي اللي عندنا فيه ذكريات، لحقاش الولاد اللي كنا لعبنا معاهم وكبرنا معاهم دابا ما بقيناش فين كنجمعوا. كان عندنا هاد ال club كيجمعنا كاملين، دابا اللي كتقلب عليه يا في شي قهوة يا في شي حاجه. حنا دابا كنطلبوا من السي مهيديه، السي الوالي اللي مكلف هنا بعماله الدار البيضاء السطات، يشوف كيفاش يديروا لنا حل، يعطونا قاعة ديالنا كما كنا. الوليدات راه تما غاديين يضيعوا، غادي يمشيو في حالاتهم. والنادي البلدي راه ديال مجلس المدينه، والنادي البلدي راه كانوا فيه موظفين وكانوا كيمارسوا كره السله. كانت عندنا ما يفوق واحد 250 طفل شاب وشابه في جميع الكاتيجوريات، من ال mini basket حتى ال minimes حتى ال cadets حتى les juniors. للاسف الشديد، للاسف الشديد، تنقولوها بمراره، ما بقيناش عرفناهم فين مشاو، مع العلم ان كانوا فيهم واحد النسبة كبيرة كنا تامل فيهم المغرب، ماشي حنا كنادي المغرب، لان كنوجدوا لعابه على غرار البلدان الاخرين باش نقدموا ال basket-ball في هذا المستوى ديالنا يطلع لواحد المستويات اللي هي عالميه، لان هذا هو الحلم ديالنا. ولكن للاسف الشديد، للاسف الشديد، ما بقيناش لقينا فين نترينيو بهاد الوليدات هادو. اما فيما يخص الناس ديالنا اللي تيلعبوا البطوله، اللي هما les jeunes، اللي هما les cadets، les juniors، les seniors، للاسف الشديد راه ال CMC من بعد ما كانت رمز ديال كره السلة في المغرب راه اصبحنا نسعى القاعات. كان الحلم ديالي باش نلعب في المنتخب، ودابا حنا 7 سنين مع CMC، وفي الاخر ريبوا لينا، قال لنا خرجوا من ال terrain. دابا حنا les juniors كاينش بزاف، كاين بحال تقول كاينين جوج في les juniors، كاع الدراري مشاو. الماتش ما كنلعبوش دابا، يلاه خرج programme، وحنا ما عندناش نقدرش نلعبوا بطوله. دابا كنلعب مع ال seniors وسميتو les matchs ما كنترينيوش، كنمشيو نيشان نلعبوا ماتش، في الاخر كنخسروا point، 2 points، وهذا راه كيأثر علينا في l'entraînement. نهار 9 شهر 1 علموني انا هنا باش غيصبح صبحت مرضت صافي. كاين اللي ولا تيقول تسطع، كاين اللي ولا تيقول راه صافي. خرجنا لا قوانين لا والو، ما خدينا لا فلوس لا والو، ضربنا تماره وخرجنا للزنقه كندوزو. دابا اللي دايز من الناس اللي كيعرفونا في ال terrain، الناس اللي تهلينا في وليداتهم وكنا كنعاونوهم وكنساعدوهم، هما اللي كيدوزو دابا تيعاونوا. وحنا راه بغينا هاد ال terrain يرجع باش حنا نتنفعوا داكشي اللي بقى لينا العمر، حنا نعيشوا مع الناس كما كنا. ما بغيناش هذا الشيء هذا، ونا كنشوفوا كيقولوا كيشوفوا هذا الشيء كيقول لك حرام هذا الشيء. ونطالبوا من المسؤولين يعطوا قيمة لهذه الرياضه، ماشي صافي دار parking لتحت صافي الرياضة سير انت. الدراري فين غيمشيو هاد الوليدات؟ فين غادي يمشيو؟ فين غيمشيو هاد الناس اللي كانوا عايشين هنا؟